الشيطان الرجيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم يا فتاح افتح لنا أبواب رحمتك وأبواب علمك وأبواب جناتك وادخلنا فيها إنك أنت السميع العليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية أهل الجنة وتحيتهم فيها سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله منا الصيام والقيام وسائر الأعمال الصالحة، وجعلنا من عتقائه من النار. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. رب يقبل فينا غزومنا، يقبل فينا كل الأعمال التي تقربنا بها إلى الله تعالى. أولا وقبل كل شيء نحمد الله تعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. نحمده على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. إن شاء الله ربنا نجعل من الشاكرين لكي يتحقق وعده فينا. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فأن نحمد ربي نشكرت على أن بارك في أعمارنا، بارك في أنفاسنا لكي ندرك رمضان هذا العام. فكم من صحيح كان معنا في العام الماضي وهو في هذه السنة في هذا الشهر تحت التراب. يعني كل جنس ممكن يتذكر صديقا له نغي جنس عشيرة السنة، نغي جنس الأقاربس أديرقى أسوقسو إلا يتغزم مع سزدغات أسوقسو للي ممكن نشنين كيف جنس السجن غاليمال نغل بعض السجن غاليمال والتعيدين معانا غداني في المسجد نغض زومن معانا في العام القادم. ولذلك أيها الأحبة في الله، هذا الشهر الفضيل يجيت ربي فرصة سانحة وسوق رابح لمن يريد أن يتذكر أو أراد شكورا. من لن يخص أن يصحح المسار، من يخص لن أدي دول معيمانس أدي كاكيمانس لعل لديني قنت تقصير مش كدير يقل ديك الفرصة لكي نقوم أنفسنا، لكي نزكي أنفسنا. كل كانوا محتاجين، كل كانوا ضعاف، كل كانوا فقراء إلى الله. ولذلك رمضان يسمى بشهر التوبة والغفران. ودرس يومنا يتمحور في حول هذا العنوان الذي موجود أمامكم: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه. يقول العنوان لن يعني طلبت السيجي إدارة المسجد بارك الله فيهم، يعني الأستاذ بوكسع محمد كان هو الذي ممكن أن ينتدب لهذا الموضوع، ولكن اعتذر وعذره مقبول. فطلبت مني الإدارة أن أدلي بدلوي في هذا الموضوع، فأطلب الله أن يوفقني وأن يلهم الصواب في هذا الموضوع. أقول وبتوفيق من الله تعالى ربي خلقنا في هذه الحياة الدنيا يبتغني يخلقنا لغرض واحد، وهو أن نعبده. في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربي خلق الجن الثقلين، الجن والإنس بتتني خلقتني قنشرة وحيد، وهو العبادة، أن يعبدوا الله تعالى. في آية أخرى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ربي خلقنا مش كتنعبد. يعني أيها الأخ الكريم، سغت تشرد بالشاء تصدجد، يجب أن تكون كل حركاتك وسكناتك يجب أن تكون وفق مرضات الله تعالى.
كوليقن إلا دلا مني منس بل الإنسان على نفسه بصيرة كوليقن دي راقبي منس راقبوا أنفسكم حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم واستعدوا للعرض الأكبر يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. إذن المؤمن اللبيب الذي يرجو رحمة ربه ويخاف عذابه هذا هو ديدنه الشأنس هذه عدي ما يتعسى منس لعل يغلط لعل يزلق خاطرو ولي معصومين. الكمال لله تعالى الشق عندنا دين نشي عمري مي غلطة عمري مي ذنب عمري مي عصي غلاش كاع كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. إذن ربي خلقنا في هذه الدنيا مش كتنعبد بالمقابل اللي يتجان العدو لدود يوسوس في صدور الناس دين الشيطان اللعين. ربي نبهنا في عدة آيات في القرآن الكريم بأن نتخذه عدوا. أنا معهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان راح تعبدوا ربي يمرنا مش كتنعبد انت إلا وسي يعبد الشيطان يتغى سوال كان من الواجبات يغاول يا ربي قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم الربالتش ما كيتخزر تولى هذا تخزر نظر الحرام الشيطان بالعكس يتوسوسها سلاحية لا باس سلاحية اللي يتغى سوال بالمقابل الشيطان يقعد من اللي وستغاول يا ربي اللي يتغى سوال بالتبع للشيطان سمني ربي أنا معهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدون. ربي يمرنا مش كتنعبد. وفي آية أخرى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. إن حد من اللي يتبع بريد الشيطان اللي يتجول هو بريد جهنم استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إذن مش النغ قاع كان محل الخطأ قاع كان نغلط ولكن يجب أن تولى هذا وحدي ربي يخص السجن من غلط يزم أن معال النقومة أين غلطتني أن معال تنتو بربي أن معال تندول لا نتمادى في الغي لا نتمادى في العصيان دون المؤمن الحق. أنزو إلى سورة آل عمران في آية يعني في أعلى الصفحة من سورة آل عمران أجنان صفحة النف ربي يمرا نخصي قنشرة سارعوا يعني الله حد يقنشان داخل ربي ديما يتمرانسوا معالت سارعوا ففروا إلى الله ده معالت يزم معالت هامي خاطر تمتنت ممكن 3 سجومانا ممكن يقن سجن غيمار واللي يجول بعد سادي في خصم جدا ولله إلا دخلت قاع واللي سجن يقن يومني مانس. ولذلك ربي يتامر في هذه الأمور بالمسارعة سارعوا إلى وجه جنة إلى مغفرة الزهر يعني قمتت في الجنة والمؤمن يجب أن تغفر ذنوبك إذا ما تعد صفحة بيضاء وتعيد يغرش الذنوب وتعيد يغرنغ الأماني الذين الميزان راخلت أغني يوزن الأعمال نغبت الحسنة وجرن السيئات تزغ الجنة لا هذا مدخل شيطاني خطير جدا تنو من الأمان الشيطان. ربي يدي عاد يستجم السجن غنزوها صفحة بيضاء أنزوها تائبين غير مصرين يعني المؤمن أدي عاد راخلت يتباهى بكتابه هاؤم اقرأوا كتابيه كالذي يزدون بالمعاصي لا يتباهى بكتابه ويتنجم سين يقن حد أغعز من كتابه هما خاطر هذه بعض السيئات بعض الذنوب. المؤمن صفحة بيضاء كل ذا الرزن سومن يتباهى بكتابه هاؤم اقرأوا كتابيه شغريبة تدق ذا والسحشيم غيمان وكالشقن شادين يدوشتي. ولذلك المؤمن يجب أن يسارع إلى التوبة سارعوا إلى مغفرة من ربكم بعد ستسوى جنة عرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين. المتقين بركة زون جنت تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. نتبع القرآن الدرجة ربي سوى المتقين بركة زون جنت إن المتقين في جنات ونهر إن للمتقين مفازا إن المتقين في جنات ونهر وما إلى ذلك يعني قاع ربي سوى الجنة ما وجدت المتقين ديد منايو يمرا نخزر في هذه الآية يعني وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين أدنى ثمار والذين من صفات المتقين. يمكن المتقي يرتكب ذنوبا يرتكب معاصي والذين إذا فعلوا فاحشة بل قد يرتكب فاحشة
قد وجي يلزم الشيطان يرنات يرتكب الفاحشة. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم بتدجان وجي يتمادون وجي لاباس الأخرى مستخرى زديغ لاباس إن شاء الله ربو رحمته زديغ رمضان أدسنا التوبة ديغ تزوغ الحج إن شاء الله الدول السني كيومي ولد. كل هذه ليست هي أماني. إذا المؤمن المتقي يرنات الشيطان يزبلحت الشيطان يغلط دم عالت يتوب. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم مباشرة ذكروا الله فتفيد الترتيب والتعقيب فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. إذا كل أيها الأحبة في الله وكل كنداني نغلط مش إني غنطورو كل ابن آدم خطأ وخير الخطائين التوابون. إذا هذا الشهر الفضيل يجب أن يكون كل جنس ناس عد محطة رابحة في حياته. أهم شيء أن نتوب إلى الله توبة نصوحة. ربي يمرا غموني في سورة التحريم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحة عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. هذه تسدنوا بن مكل يكفر يعني يغطي أن يكفر عنكم سيئات. هذه عدو تبين الكتاب تشرخلت مش يبين غنطورو أن يكفر عنكم سيئاتكم ومن بعد يسوى يدخلكم جنات تجري من تحتها النهار. إذا أحبة الإيمان توبت ديك الموضوع إلا لابد أن نفقهه جيدا نتفهم دا الزعيم خاطر انت المصيرنا بتلقى حد يفهم موضوع التوبة ربي إن شاء الله هذه نجا يزوى الجنة. بتقول تفهم اللي يتكل على بعض الروايات الخاطئة يعني الروايات الضعيفة إلا لا باس من قال لا إله إلا الله دخل الجنة وإن زنى وإن فسق لا باس كتجغبسي لك يغبني غيك تمجيدا لك كفر غيك اليتيم هذه غطى. لا أيها الأحبة في الله تنو مشينا ننطروا أماني الشيطان. إذا كل جنس جنة تجي ديك الذنب ولو صغر يحز في قلبك يجب أن تتوب إلى الله تعالى. كيفية التوبة يمارو أنزوى إلى يعني شروط التوبة وقبلها أن نخزر نماذج الأستاذ بوكسا أذيزوى النماذج من شرزو غفص تمر الكرام فقط لكي أبين بأن الأنبياء لم يعصمهم الله من الخطأ من الارتكاب الذنوب المعصية السمى خاطر ضربينا وعصى آدم ربه فغوى. ممكن يديني كيف النبي عصى نعم ضربينا وعصى آدم ربه فغوى لكي يكون لنا عبرة. ربي يجو الأنبياء عبرة لنا لكي نعتبر يعني ببن غادن بمن حواسيتني السيد في ربي الجنة استعمرت الجنة إن يسن كلا من هذه الشجرة لغرهم كلا من هذه من الجنة لغرهم الجنة كل تسيس شجرتي كثرت البنوم قاعد تقرب مغفص والكل بنا تفهم يا ربي هامي الشجرة بعض المفسرين تشين بعض التفاح لا يهمنا التمرة المهم ديك التمرة لن تؤكل ديك الشيء لن توشى كان ربي ولتني التمر وسنقر والتقارب كان ديك شوي توشي. رغم ذلك ولنين يا ربي هامي يا ربي نيذا نغوت تسا سو منين ناخذ عبرة مؤمنين يجب أن نستسلم لأمر الله وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. يقن أمر إلهي نفذ زواد الحيش أننا قبل الحجر الأسود والقار هامد قبل غضغة هامد طفخ وضغة تدرت وضغة طفخ. الرسول صلى الله عليه وسلم يجوا مني يمرى نخصوا مني نشي المطالبين أن نتبع ونستخدم العقل الغداني أمور تعبدية لا مجال للنقاش فيها. وهذا بابا غادي ما نحوا وتتسجرتوا هما ربي ونتسجرتوا بتا والكل بنا تفهمن يزم أن مداني الاستسلام لأمر الله تعالى. إذا ربي يمرة مش إن ننطروا الشيطان يوسوس في صدور الناس. الشيطان عقب بابا غادم إلى أن يوقعوا ما في الفخ الشل من الشجرة فأكل منها فبدت لهما سوءاتهما. شن يعصان ربي الشين الشجرة برك هندي الشين في آية أخرى فلما ذاق الشجرة مضين برك وجي الشين ديشا ذاق مضين خلاص سعصان يعني بابن غاد مولي قريت ديال الله عصيت تمزورت لا باس ان شاء الله يكتو برك لك ويغسوا لربي الشر لا مباشرة بتينا فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. والمفسرون يقول بأنها كلمات التوبة. يجب كل جنس شنو تحفظ تبزاني نزهن ديما كان عزمت يقن حد يغلط عليه أن يتفوه بهذه الكلمات عليه أن يقول هذه الكلمات لكي يغفر الله له كما غفر لأبينا آدم عليه السلام. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. هذه الكلمات
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يقن الدعاء يحلو يزهل يوحفظ ربنا قال لك أنا نظلم من قال لك أنا غلط أنمد الدعاء في كل صلاة نعزم كل نتص أن نختمسها بهذا الدعاء مش كبتي الذين قنشرة والتعقيل قنشرة ربي أي تغفر بتش صبح قدام النت وإن شاء الله ربي لا يغفر يرزق الجنة. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ونذبا بن غادم سيدنا نوح عليه السلام كذلك ربي الناس سيد يوسف الأمر سمشك ربي هذه هلك القومس إن يشمر السفينة مناولان يومنسج يعني أني لن مناول السفينة مناول من برك توني التبشيش تستخزر من ميس بأنه اليوم ينسيس إما راضي يغرق لا محال يعني الوعد ربي حق تحرش تبشيش نوس مشينا إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق يسيول مع ربي بلطف ونيد من أهلي يا ربي الوعد شنتي تلحق وكانوا في يعني مميك خاطئين مميك هذه مناعا غير ربي هدات هذه توب لا ربي يعاتبت إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. خلاص يحس الذنب يحس بأنه يغلط سيدنا نوح وسن يا ربي 950 عام في الدعوة لك يخدعوا القوم ليلا ونهارا لك عقابا سرا وجهارا عندي الغلط انتوني تعاتبد لا خاطر يغلب ميد السجن الترقيد يعني هذه تجيك الغلط تاعها لاباس ان شاء الله لك غتجيغ لك تزور الحج منه وتختاري العمره لك يكفل غك اليتيم لك يغبني غك التمجيده لك يخساهم غديني لك توني تبزنت وتبين. سيدنا نوح عليه السلام 950 عام في الدعوه فلبث فيهم 1000 سنه الا 50 عاما رغم ذلك الشيطان وتيرني داني مباشره يتوب يا ربي بتينا سيدنا نوح عليه السلام مباشره يتوب قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي لاحظ انطروا يا أنا ببن غدم وإلا تغفر لي وترحمني أكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وإلا تغفر لي وترحمني أكون من الخاسرين. ثم إلا قنشر وجار ممكن نيت برك التودي كتنيت توشتيم تربى شي حاسب السيس اش تسكت العقوبة تسربي خاطر ساعة يقن حد ربي تفكرت استسكتيتي الرز دارس والقى طهور ان شاء الله والتمعالات اني لعلك تجي غفسنت لعلك قصرك في حق الله هذه عاد الزول تاع المسجد غبشه شي كاع نقرتوني نوري الزول تاع المسجد غبشه ومن بعد يتصرص يقن شايف فول عز دارس نغ لا موطو السجاست يتعب السمعاس ولقى لعله الحق الصفحه تاع المسجد ان شاء الله لاباس طهور دفع الله ما كان عظم تمعالتي وموني بنادم المؤمن الحقيقه يدول مع ايمان السزار لعلك قصر في جنب الله لعلك تجي قنشره ما هناش هذه عاد يعاتب نفسه المؤمن ديندو دائما يعاتب نفسه هذه النفس الأمارة بالسوء يجب أن نقومها في شهر رمضان. شهر رمضان مدرسة للتزكية. ربي في القرآن الكريم يجول في عدة مواطن يجول مرة واحدة مثلا في سورة العصر والعصر إن الإنسان لفي خسر مثلا في الليل والليل إذا والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. الناس في صورة أخرى يتجلى ولكن في أطول قسم في القرآن الكريم أطول قسم ربي يجول 11 مرة في موضع في سورة الشمس يجول 11 مرة لكي يقرر حقيقة هامة يجب أن نفهمها جيدا. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها 11 مرة بالتغنيني. قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها. يربح يقن الربح دا زعلوك من أولا يزكى النفسيت يربط يعني قوم اعوجاجها زوت فغبري دموني أدي رتت. قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها خسر خسرانا كبيرا من أولا يجول نفسيت تتمنى على الله الأماني يجد في هواها. إذن أيها الأحبة في الله فرصة لكي نقوم أنفسنا. إذن مش النموذج الثالث النيت تشتم تبارك نخزر في مثال آخر في القرآن الكريم النيت تشتم تربي ويستيتي يلا مش نخزر أدي فقط نخاتي مش اني غنطورو كل جنجر يساس ديك تيتي ربي هذه دول معي من سدي عادك تجي قنشه قاعد تسحم قمام مكسو هذه عادك غضلم غي قنحد هذه عادك تعدي في الجيراني وكذا عادك السي ولا غيبتني قنحد هذه عادك شهاده زور هذه عاد
كدوقلد مع يمانتش تراقب نفسك. لا هذا عاد كيغوي كتنيت تشتم تجري قنشرة ربي لا يويد مش كتفخ بأن هذا العمل يجب أن لا أقدم عليه. لندود المسلم الحقيقي في سورة القلم أصحاب الجنة إن بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا اقسموا لا يصرمونها مصبحين. يوين نيت نسن برك نتصن ضجاد يبتن شين ديما الصداقة يبتن نسوفغ الحق نربي البستان الثمار من البستان أسوقاسو لاش ونسوفغ الحق نربي يلا يعني أقسموا لا يصرمونها مصبحين ولا يستثنون وتسوفغ الحق نربي ربي مباشرة زديغ لنتصن تدرت نسن لا يوين نيت زديغ ارتكبن هذا الأمر زديغ لم يخطئوا في حق الله زديغ نفذا النية برك ربي بتغني الناس زديغ لنتصن فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين تشرن دغ بالشيء الله نزول الحديقة انت ناوض ندني والفهم من ولد الحيط يبين سنت كأنهم لن غلط نوجد الحديقة نسن يعني سوين لن أصابها من الدمار والهلاك. المهم يبين نضرب بأنهم تابوا إلى الله تعالى قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. شيء توب من الله تعالى. إذن حتى النية تشتم نية مبيتة يعني ستحاسب عليها أيها الأخ الكريم. إذن فبالتالي كل كان بنودم وكل كان غلط ولكن ربي تستزعل توسعت لا يرزمت ستنغ للشيء قنداني يقنط من رحمة الله وكل مهما ارتكبت من معاصي السن بأنه باب التوبة مفتوح مهما تكون المعصية مهما يكون بدأنني تخص تجد البالج السن بأن باب التوبة مفتوح. أرجى آية في القرآن قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. أسرف يعني جاوز الحد تجد إن لو الجوسي البلني قن حد قاع من معاصي ربي الناش لا تقنطوا من رحمة الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. جميع الذنوب كلها تغفر ربي. لو سدين الشرك إن الله لا يغفر لا الشرك ربي تبين في هذه الآية بأن أعظم ذنب ذين الشرك بالله تعالى الشقنش وجرن الشرك يعني رغم ذلك يغفره الله تعالى. قتل النفس بت الذين توبة نصوح هذه يغفر ربي في سورة الفرقان والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا الشرك لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون إنه صفات الرحمن تجنموني مصحمنا وليد جموني ومن يفعل ذلك يعني من زنى من قتل عمدا من أشرك بالله ومن يفعل ومن إلا الذين تابوا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. من يتوب توبة نصوح يعني أحسن أصلح ربي بتدج يبدل سيئاته حسنات. لاش السيئات ديالنا يدلون كل الحسنات ربي يكل ديال لين السيئات تقيمة تغير الحسنات. إذا إلا يقل الخير وجرومون أيها الإخوة ماذا أنت ورترزن التوبة كل يقنس الجنة يمر ممكن ليتوطاز ديك نريد ودا باش نتسدس من سيئات فعلها من معاصي ارتكبها من مخالفات ارتكبها. باب التوبة مفتوح بادر إلى التوبة أيها الأخ الكريم. إذن انظر مثلا إلى هذه الآية أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونها في سورة المائدة. قلت لي الدرس خاطر الدرس وتجي اختي صدغات سبحان الله سيغيرني العنوان كان لي فائدة في أن أبحث في هذه الآية بالذات في سورة المائدة قبل هذه الآية قمت ديوي ربي أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونها. ربي إنان غزاري وشاند نموذجين من الكفر لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم شيء الرين ربي المسيح إلا يقن الشرك وجرومه بعد سليت من بعد لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة ربي ثلاثة للشغل مش تقارن المسيحيين. إذن ربي نانغ فإن لم ينتهوا إنما هو إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. يعني ربي رغم ذلك لا يرزم أصلا باب التوبة يعني بتا والقدين سوانين لنقارن أسنديس العذاب ومن بعد يدعوهم ربي إلى التوبة أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه. يعني التوبة لا ترزم أيها الإخوة لكل عاص لكل مذنب فقط يجب أن نتوب إلى الله توبة نصوحا توبة نصوحا. خاطر سنة الحالة ربي ولي قبل دي التوبة سنة
مادا نزيد يقول تودي سنتين الحمد لله تمعلت التوبت تورت ترزم التوبت. أولها يعني ملة كت في حال الغرغرة تمتنت الدورة ديال الحومتي تمتنت. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. تستمتنت يا خلاص يا تنفوت التالي توطى في حال الغرغرة تستمتنت يا يفكر يقنشرا إن لك التوبة. مشي فرعون إلا في الغرغرة يتمتت يقيم يتشهد يتامن ربي الناس ألانا وقد عصيت قبل وسيقبل ربي التوبة. فرعون هما خاطر يتمتت يتوبة. وهذا حال جميع الناس يقنحد تمتنت التوبة وتقبل التوبة تريد الحال تمزون الحال تفيت سنت من التقدم نيت. يعني في يوم ياتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. يعني سنت الحالات صدق الحمد لله كل يقنص صدق ولا يودي سنت. إذا كل يقنص سجن غيمارو بتا يفكر يقن الذنب يفكر يسحمق بابا سلا يظلم الجيران سلا يبيقنو يتلي خاطيه إلا كل يقن يفكر يقن شيمارو أكيد الشي قنداني ولا يفكر يقن نشي معاهم ما كيفكر يقن شيمارو تجيخت. إذا نعقد العزم يمارو أتفغست مجيدة أدبدي غيا أطلب السماح أدري قلغ أتصفر بتا يسيوض ربي واش عليتك بتا واش السيوض ربي غير نيتو تكفايا ولا يقنوا تساود ربي ديال ريت لي انه زاد يطلب السماح تيقن حد لا يبعد غفص ولا تساود ربي نية المؤمن خير من عمله. ربي شي جاد نيتك. اذا فقط نعقد العزم نتيدت توبه نصوح وجي دورار وجي مسخر وجندما ان شاء الله هذا ريقل مسحو التريقيلد. اذا نعقد العزم غبشايا بالتالي قنشرا نتيرا زاد التالي توصيت تشتريقلد بالتالي قنشرا نموني ربي قبل جرج ربي كيتودني تتعاودي رمضان تعاودي زيت زاد تسولد فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. اذا التوبه النصوح ايها الاخوه الوقت يتسد اول شيء ان تقلع على تلك المعصيه. انك تجت بطلت لازم تعقد العزم بانه عمري وتكمل دين ذنبني لا ترتكب تلك المعصيه ما حييت. لازم اول شيء ثم تندم ندم شديد. الندم يعقوبك ماذا انك تندمي ندم ولا طول العمر ما بقي من حياتك لكن تندمي فين المعاصي تجد المعصيه تجد يندوني من دلائل التوبه النصوح. وجدت تندم ضد جهده خلاص يا غبش هي كانه هو ما نصمد لا كي تندمي دال تمتت كي تندمي على تلك المعصيه. ثم بت الذين يقنش جرج مدن ازمه ترد يقنويت لي يقن الظلم يتسول تكليد البهتان يقن حد مهما يكون ازو تسولد العلماء بتا يلزم نحمل لك تخولكش في منش نصيحه ايها الاخوه تجي ديك نشره يبلا يشرب بي ارتكبت معصيه تشي ديك قالت لي قنحد تجي تزني تفسقت اي معصيه مزود المفتي وسق رحمك تجيغ كذا وكذا بتتجغ مش كتوب غير لا روح سينا حموك يقن لا يوصاير بدي قبل حموك شتابت تيجو تسلزم اشي جاوب زوت نفذ ربادي قبل. اذا بوليتم فاستتروا الا يسكر ماش ربي سكر ميمانتش. إذا أيها الأحبة في الله لندين الشروط التوبة كل يقن السجن بادر إلى التوبة اليوم قبل أن يعاجلك الموت. إذا لندين الوقت لا يوضي فقط في الأخير. يعني في هذه الأيام المباركة سبحان الله يقن صديق يعني أساء إلى صديق له يزني فقط رسالة بسيطة صغيرة اسمحوا لي التعزم غبرك كان نخزر نموذج من التائبين إلى الله تعالى يحس بأنه يظلم يوسي مسلم إلا غرس سول اختني غاس من ما يظلمدو إنه يسين تغضب ورخص في رحلة من الرحلات يعني ظلم اخت تعدي غفص بغير حق يمر رئيسين سنة نستروانسن في هذا الرمضان فرصة له لأن يتوب يوريك تكرضا يزنيد الواتساب إنه يا ربي خزر بتدي سجنو ريقل تمش كستزن غي صاحبك لعل الله يغفر لي ذنبي أو نتعزم بكل بما فيها شن أخي الكريم المسامح سلام قولا من رب رحيم. وبعد أرى أنه من الواجب أن أتقدم إليكم بأسمى عبارات الشكر والعرفان لمقامكم الكريم إذ قابلت إساءتي لك بالإحسان فغمرتني بعفوك وطيب خصالك فصدقني لحد زعم مش كان عاد قاع مني فصدقني أني كلما تذكرت تلك الإساءة وتلك الفاجعة إلا وتقطع قلبي ندما وتحسرا ولا أجد لي ملاذا سوى الدعاء لك عن ظهر الغيب أن يحفظك في حلك وترحالك ويزيدك من فضله ويحقق لك جميع آمالك وأحلامك وأن لا يريك مكروها ما حييت
وتطمينا لنفسي، اللي يساولوني الله يطلب العفو، وتطمينا لنفسي بعض الشيء ارتأيت أن أقدم لك هذه الهدية المتواضعة. يوزنا سكت الهدية تجاس مع ستكر ضايو، هذه الهدية المتواضعة فتقبلها مني بقبول حسن، وأرجو أن تروقك وتنال إعجابك، فاذكرني بها بالخير واستغفر لي، عسى الله أن يرحمني ويعفو عني. وختاما أرجو منك أن لا تتردد في طلب أي خدمة مني متى احتجت إلي. لاحظ وطلب العفو دي وطلب نسمح في القمة، كلا بهذا النموذج نتأسى به، فتشبهوا بالكرام إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح. وختاما أرجو منك أن لا تتردد في طلب أي خدمة مني متى احتجت إلي، وأكون لك حينئذ من الشاكرين. دام التسامح والوفاء والإخاء بيننا، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. رسالة في القمة، في قمة التسامح. إذن فينا يعني كل جنس ربنا يقبل بعد هذا الدرس إن شاء الله إلا صدر من قلب يحب لكم الخير، فتقبلوه بقبول حسن. إن شاء الله هذه عاد له وقع في قلوبكم. كل جنس شنغ الثانية دير يقل دي زودي صفا دير يقل وسيط الصدي يطلب السماح، لعل تمتنت السجوم الشا ما يدري الشا مزقان يلا حمول لكم إلا يقل يتوفى يصنط يحضر التقوى إلا يتوفى يلا الجناز، ممكن نشي ممكن نشتي. ولذلك نشكر ربي أغني قبل بقبول الحسن. كل جنس غادي يقل الملفس يصفى مشاكل. إن شاء الله دي عاد هذا رمضان فرصة رابحة لنا جميعا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. نستغفرك ونتوب إليك. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.